الجيل ده بقى عنده دافع، لان هي اتقالت من حوالي سنه ساعه لما كان في اخفاقات في الاهلي، اللي الجيل ده هيعوض الجيل بتاع ابو تريكه والجيل بتاع محمد شوقي والجيل بتاع احمد فتحي وبركات واسلام الشاطر. فالجيل ده عاوز يحقق نفس البطولات اللي حققها مانويل جوزيه، فده دافع ليهم اللي هم لا يحقق بطولات اعلى من اللي حققها مانويل جوزيه. زي ما كابتن محمد قال، اللعيبه اللي موجوده دي بتبقى متنقيه على الفرازه، زي ما كابتن محمد بنديهم المصل اللي هو ده بيلعب على الاول. يمكن الكلام ده مش موجود في الفريق الاول بس، موجود في الناشئين، موجود في مدرسه الكوره من زمان. الولد اللي بيخش النادي الاهلي، النادي الاهلي بيوفر له كل حاجه، طالب منك ان انت تحقق لي اول. فهو من صغره متعود ان انا بلعب على بطوله. النادي الاهلي بيبقى عنده شخصيه يوم المباراه، الجهاز اللي موجود معاه، الاعلام بيسانده، الامكانيات اللي موجوده، كل حاجه متوفره، طياره خاصه، احسن لبس، احسن كل الاجواء بتهيأ للنادي الاهلي ان انا العب على البطوله.